هاي بالحيانية، شوفوا هاي بالحيانية بالتميم على المستطيل يم جامع المصطفى. نعم الله على المحافظ. شوف نعم الله على المحافظ عمي. شوف غرقنا، حطينا بلامه بالشارع، البيوت غرقت، هذا البيت غرقان والله، هذا اول واحد. 2019 16/9 اليوم حاليا هاي بالمحافظة. نريد والله، نريد المحافظة والله شو تسوي اليوم؟ هاي صار لنا 3 اشهر. عبره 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 عمي عبره. السلام ورحمة الله.